السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم جيت معايا الناس العزاز، إحدى المتتبعات الوفيات ديالي. بغيت تشارك معكم واحد الوصفة اللي هي سهلة وبسيطة ولكن فعالة في علاج السعال عند الصغار والكبار. نخليكم مع الوصفة وطريقة الاستعمال ديالها، وكنتمنى تكون خفيفة ظريفة على قلبكم. السلام عليكم البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ مرحبا بكم معنا. اليوم جيت نعطيكم واحد الوصفه بسيطه بزاف. حنا عارفين دابا الوقيته ديال الليالي والوقيته ديال المرض، يعني اغلبيه ديال الوليدات وحتى حنا الكبار تنمرضوا يعني بالكحه اغلبيه. وهاد الوصفه هذه بسيطه بزاف كتكون من البصله. عندي هنا نص بصيله، عندي كاس ديال الحليب صافي. هاد جوج مكونات فقط. غناخد بصيله نديرها في كاسرونه، نزيدو عليها الكويس ديال الحليب. حنا عارفين الفوائد كتار اللي كاين هاد البصله، يعني كتار بزاف. هاد البصيله وهاد الحليب غادي نفيضوهم، غنديرهم فوق البوطه عافيه مهيله بزاف، ونخليوها تتفيض. نجيبو معلقه بحال هكا، نخليوها تتفيض على نار مهيله باش كتطلق فيها البصيله مزيان. حنا حتى واحد ما كتخفى عليه الفوائد ديال البصله اللي كثيره بزاف. وهاد المحلول هذا ديال الحليب مع البصيله ملي تيفيض كيقرب يطلع، كنبقاو نعاودو نحركوه باش يهبط ثاني، ونحركوه ويعاود يفيض باش كتطلق فيه البصله مزيان. تنغطيوه ونخليوه حتى كيدفى وكنعطيوه للوليدات. الا شربوه في النهار ماشي مشكل، ولا شربوه في الليل المهم الا شربوه الحمد لله ما كيبقاوش يكحوا. يعني يشربوا هاد الحليب هذا مع البصله كينقص لهم الكحه، يعني كيناموا مزيان، ما تيكحوش، ما كتشدهمش الكحه بالليل. هانتوما معايا ما بين ما يفيض الحليب ونوريكم. ها هو الحليب ديالنا دابايا بدا كيطلع فيه الغليه. غنبدا نحركوه شويه ونخليه تاني تزيد تطلع فيه الغليه. ضروري انه يطلع فيه الغليه ويعاود يطلع باش كتطلق فيه البصله مزيان. بغيتو تصحوا له الذوق كتزيد له شويه المليحه. عليا انا بدا كنعطيه لبنياتي كندير له شويه المليحه. الحمد لله من يوم ما جربته. المهم هذا الوصفه هذه خديتها من كتاب ديال الاعشاب ديال واحد الدكتور. المهم من يوم ما جربته الحمد لله ما عمرني عاود شريت السيرو ديال الكحاله ليا لا لبنتي نهائيا. يعني نتمنى تجربوه ويكون اكيد غينفعكم. والحمد لله يعني وصفه مجربه، البنات اللي جربوها كلهم كيشكروني عليها الحمد لله. المهم هانتوما تشوفوه، يعني حليب تيفيض عادي. الحليب ديالنا ها هو عاوتاني بدات كطلع فيه الغليه، غنعاود نحركوه شويه.
كنطفي عليه البوطه وتنغطيه ضروري باش كيرجع فيه داك الفوار كامل، يعني الفوائد كلهم كيرجعوا فيه. تيدفى تنعطيه لوليداتنا من بعد ما يدفى نوريه لكم ان شاء الله. ما تسنيتوش تيدفى، المهم غير نوريه لكم ونربطو على داك الكاسرول كنصفيو. مازال ساخن جدا، وعلى حساب كل مثلا انا نعطيه دابا لبنتي يعني خاصو يكون دافي تقدر تشربو. هو هذا غنزيد له شويه ديال المليحه باش كنصحلو الذوق، تيجي بحال الشكل ديال الشعريه بالحليب، بحال المهم بحال هكا، كاين شي حاجه مقبوله في الشرب ديالو. هذا دواء ديال الكحه صحي جدا، احسن من السيرويات ديال لي فارماسي، يعني كيبقى هذا طبيعي مفيد بزاف والحمد لله. يعني من نهار اللي جربته عمرني عاود دخلت لداري الدواء ديال الكحه. تنتمنى يكون هذا الفيديو هذا يرقكم، تنتمنى ينفعكم. الى نفعكم ما تنساوناش بالله يرحم الوالدين، وتنتمنوا اللايك لايك واشتراك في القناه، وان شاء الله وصفه اخرى ان شاء الله. الى عجبكم الفيديو ديال اليوم ما تنساوش ديروا جيم وتشتركوا في القناه اللي باقي ما اشتركش، وتفعلوا الجرس باش يوصلكم اي جديد. شكرا على حسن المتابعه، والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.